لك مين مفكرة حالك انت؟ مين؟ مين قال لك تقصي لها شعرها؟ كلبة، لك مين قال لك تقصي لها شعرها؟ لك شو بدي اعمل فيها انا هلا بعد ما نقص شعرها؟ مين بده يتطلع فيها؟ مين بده ياخذها؟ يقطع عمرك. ليلى، من هلا ورايح انت كبيرة الحرملك، من هون ليجي الكيخي الجديد. ماشي، امرك. لك ضليت روح واجي ولكم ما بدي عي، ما بدي وجع قلب، بس ما في خلاص. من هلا ورايح اللي بدها تفتح تمها بحرف قابرتها تحت رجلي، فهمتوا؟